عندك الامام الصادق يقول علينا خنازير، قردة وخنازير، هل هاي يقصد علينا او على منو؟ يا هم انتم. السنة. يا هم انتم. احنا سنة، السنة هاي يقصد لا، لا. بها علينا لو على منو؟ سأجيبك انا. اخونا العزيز، لازم تعرف روايات الائمة سلام الله عليهم تنقسم قسمين. اكو هنالك سني ما وصلت له الحقيقة، وما له اي واحد حق يحكي عليه، لان ما وصلت له، ما يدري، مضلل عليه الاعلام. خب هذا ان شاء الله يختص برحمة الله تعالى يوم القيامة، سني بس ما يدري، ما وصلت له الحجة. بس اكو واحد ناصبي، يعني ناصبي يعلم بالحجة واقيمت عليه الحجة ويعلم وباقي معاند، هذا يسمونه ناصب، يعني نصب العدالة العترة الطاهرة من حيث لا يشعر. فالامام قاعد يتكلم على هذا الصنف. بس بالواقع احنا كلنا معادل، يعني عندنا عدالة للبيت. يعني انت عندك عدالة للبيت؟ نعم، يعني انا اشوف اهلي اقاربنا، يعني نفضل عمر ابو بكر. بالعكس هم اهلك، وانت احتراماتي لك، الامام يقصدك. فعلا، وفعلا احنا نشوف وجوهنا ما بها رحمه. اللهم يزيدها رحمه.